بجوج ديال المكونات بساط اللي كاينين في كل دار. غنوجد معكم واحد الوصفة كيفاش تعطري الخزانة ديالك وتحيدي منها ريحه الغمال. وقبل ما ندوز نعطيكم الوصفة، ضروري ما نشارك معكم هذا المعقم ومعطر ومنظف اللي déjà حاطاه لكم في القناه. اللي ما شافوش يمشي يشوفوه، غنخلي لكم الفيديو ديالو في صندوق الوصف. خطيرة البنات، vraiment كيعقم وكينظف وكيعطر وكيخلي لك لمعان خطير جدا. انا دابا كنستعملو كما كتشوفوا. وفي نفس الفيديو قالت لي السيدة، خلات لي commentaire، قالت لي بان بيكربونات الصودا راهم كيخنقوا لنا سبراي. الا ذوبتيهم مزيان وصفيتيهم ما كيخنقوا لا سبراي لا والو. كيف ما كتشوفوا ها هو كيخرج بسهوله. vraiment يا البنات وصفه تستحق التجربه، vraiment كتخلي لك واحد الريحة خطيرة وكتنظف لك وكتعقم لك، وممكن تستعمليها حتى على باقي الاسطح ديال المنزل ديالك. كيف ما كتشوفوا معايا، شوفوا اللمعة اللي بقات في ال placard، vraiment خطيرة البنات. ودابا غندوز نعطيك الوصفه. هي يا البنات غادي نختاروا اي روز عندك في الدار متوفر واي صابونه فيها الريحه، كتشديها كتحكيها وكتخلطيها مع الروز وكديرها في شي قماش بحال هكا ولا كديرها في شي دريره ديال حياتي وكديرها كميمسات بحال هكا وكتوزعيها على البلاكار ديالك. كتوزعيها في ال placard، vraiment كتخلي لك واحد الريحة فنه وكتحيد لك الريحة ديال الغموله الا كانت في البلاكار. وممكن ديروها حتى مع الحويجات ديال البرد اللي دابا حنا هزيناهم، وكيف ما كتشوفوا هبطنا الحويجات ديال الصيف. من بعد ما كملت البلاكار ضروري ما ندوز نعطيكم هاد الحيلة المعتمدة عندي، كيفاش كندوب اللحيمه ولا الحوت ولا الدجاج ولا اي حاجة عندي في ال congélateur. غتاخدي واحد الشبانيه غادي تزيدي فيها جوج كيسان ديال الماء على حسب انت والكميه اللي عندك ديال اللحم، وغادي ديري جوج معالق ديال الخل. كيف ما كتشوفوا انا درت عيني ميزاني على حسب الكمية اللي كانت متوفرة عندي، وكتزيدوا عليها الملح، وهكا كتبقى كتخلطي هذوك المكونات مزيان حتى كيذوب لينا الملح. صافي كتاخدي اللحيمه ديالك وكتضيفيها على هذاك الماء اللي وجدنا فيه الخل والملحه، وكتخليها maximum واحد 5 ديال الدقائق ما كاملاش، وهكا كتكوني حصلتي على اللحيمه décongelée. وكيف ما معروف على الخل راه كيخلي اللحيمه تتكون فتية. وهنا صافي درت الخلطة ديالتي اللي درت اللحيمه في الكوكوط بلا مرقه بلا حتى شي حاجة، كتجي بحال طايبه في الفران غزاله وبصحه والراحة. ومن مور ما كنساليو البنات ضروري ما كنعطروا المنزل ديالنا، سواء بالمعطر ديالي كيف ما كتشوف الصورة، ولا كتعطري بداك المعطر اللي كنت انا خدمت معاك في الاول وخليته لك في la page. وهنا كنقول لكم مرحبا بكم جميعا، وإلا عجبكم الفيديو ما تنساونيش من les likes و les commentaires زوينين.